بسم الله الرحمن الرحيم. يا واحد يا أحد يا ماجد يا جواد يا حليم يا حنان يا منان يا كريم. أسألك تحفة من تحفاتك تلم بها شعثي وتقضي بها ديني وتصلح بها شأني برحمتك يا سيدي. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسره، وإن كان قليلا فكثره، وإن كان كثيرا فبارك لي فيه، وأرسله على أيدي خيار خلقك، ولا تحوجني إلى شرار خلقك، وإن لم يكن فكونه بكينونيتك ووحدانيتك. اللهم انقله إلي حيث أكون، ولا تنقلني إليه حيث يكون. إنك على كل شيء قدير، يا حي يا قيوم يا واحد يا مجيد يا بر يا كريم، يا رحيم يا غني صل على محمد وآل محمد، وتمم علينا نعمتك وهنئنا كرامتك وألبسنا عافيتك. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ربنا لك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت مالك السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت الحق ووعدك الحق ولقاؤك حق وقولك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق والساعة حق. اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت، فاغفر لي
ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أنت أعلم به مني أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله الرحمن الرحيم يا واحد يا أحد يا ماجد يا جواد يا حليم يا حنان يا منان يا كريم أسألك تحفة من تحفاتك تلم بها شعثي وتقضي بها ديني وتصلح بها شأني برحمتك يا سيدي اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسره وإن كان قليلا فكثره وإن كان كثيرا فبارك لي فيه وأرسله على أيدي خيار خلقك ولا تحوجني إلى شرار خلقك وإن لم يكن فكونه بكينونيتك ووحدانيتك اللهم انقله إلي حيث أكون ولا تنقلني إليه حيث يكون إنك على كل شيء قدير يا حي يا قيوم يا واحد يا مجيد يا بر يا كريم يا رحيم يا غني صل على محمد وآل محمد وتمم علينا نعمتك وهنئنا كرامتك وألبسنا عافيتك بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ربنا لك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت مالك السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت الحق ووعدك الحق ولقاؤك حق وقولك حق
والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق والساعة حق اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أنت أعلم به مني أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت ولا حول ولا قوة إلا بالله.